الأبوان عباد الله هما للأولاد في مهامه دنياهم كالشمس والقمر، بهما يستضيئون دروبهم ويؤنسون وحشتهم ويستلهمون سلوتهم، فهما كما قال يوسف لأبيه عن رؤياه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. فكأن الأب شمس لما يبذله من الكدح والكسب لولده في النهار، وكأن الأم قمر لما توليه من سهر له وشفقة عليه في الليل. وإن من مؤكدات سعادة المرء في دنياه أن يدرك أبويه على قيد الحياة لينهل من معين برهما ويرتوي من كيزان حنانهما ويستظل بفيء رضاهما، فهما جناحاه في جو الدنيا وزخرفها الفانية، وهما موئله الحاني حين تعترضه مواجع الحياة وأكدارها.